بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن سار على سنة إلى يوم الدين. أيها الأخوة، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحلقة السابعة من دورة تعليم برنامج الهيدروبادي أخذنا مثال عن بداية تكوين محلول، وعملنا قاعدة بيانات. هذه كانت قاعدة البيانات، هذه التراكيز كمثال يعني. وحددنا هنا، حددنا مثلا 25 مثلا، أخذنا محلول. خلينا نأخذ مثال عن خلينا نقول 50. خلينا نأخذ مثال عن الدايركت اديشن اللي هي الإضافة المباشرة لأنها أسهل. الآن سأحدد كمثال حتى يكون بسيط. ما راح استعمل هذه قاعدة البيانات، راح استعمل يعني NPK وكالسيوم ومغنيسيوم فقط وحديد، يعني ما راح استعمل هاي العناصر الصغرى. مثلا خلينا الكبريت أيضا نحسبه، يعني بقية العناصر الصغرى راح أصفرها، ما أحتاجها، ما أحتاج حسابها حتى يكون شوي الشرح يكون شوي أسهل يعني. هذا راح يكون طبعا محلول يعني دايركت اديشن، يعني إضافة مباشرة، ليس محلول مركز، وإنما محلول مخفف يضاف مباشرة إلى النبات ويسقى به النبات، وليس محلول مركز أي وبي وبعدين نخفف ونضع في نقيسه وكذا، لا، وإنما هو إضافة مباشرة. ومع ذلك يعني مع أنه هو إضافة مباشرة، نحن عندما نقول 50 ونحدد البي بي ام المفروض يعطينا الأوزان، بحيث إذا وضعنا هذه الأوزان من الأسمدة اللي راح نحددها على 50 لتر ماء خالي، يطلع لنا هذه البي بي امات المحددة، ومجموعها هو التي دي اس، الجهاز التي دي اس يقيسها. لكن طبعا ما راح يقيسها كما قلنا وشرحنا في الحلقة السابقة، ما راح يقيسها 100%، لأنه هذا البي بي ام، هذا البي بي ام هو المقصود به بي بي ام حقيقي، ونحن عندنا البي بي ام بأجهزة التي دي اس هو بي بي ام يعتمد على التوصيل الكهربائية، وهي تختلف من عنصر إلى عنصر، فراح تكون عندنا شيء تقريبي، بالإضافة إلى أنه أجهزة التي دي اس معامل الضرب فيها حسب الشركة المصنعة، يعني حسب النظام العالمي يوجد 500 و700 في السوق، فالغالب هو 500، لكن ممكن أيضا يكون 700، وممكن يكون أيضا يعني معاملات ضرب أخرى، يعني حتى قسم منها معاملات ضرب غير متعارف عليها، غير عالمية، يعني الشركة صنعتها بمعامل ضرب خاص يعني. المهم هذا موضوع آخر وشرحته وفصلته في فيديوهات سابقة كما قلت. الآن خلينا نأخذ هذا المثال. أنا أريد أن أعمل محلول، المحلول محلول مخفف جاهز للسقي المباشر، يحتوي على نترات 90 بي بي ام وأمونيا 10 بي بي ام، يعني المجموع النيتروجين راح يكون 100. وكما قلنا يعني أنا عندي مداخلة على هذا الموضوع أشرت إليها في الفيديو السابق، لا أريد في الحلقة السابقة لا أريد أن أعيدها يعني. لكن مع هذا تنازلا راح نعتبر أنه نفس التركيز، الأمونيا نفس تركيز النترات، مع أنه أنا ما أوافق على هذا، لكن تنازلا راح نعتمد على هذا الكلام. والموضوع يعني موضوع بحث، يعني مفتوح البحث فيه. راح يكون عندي المجموع 100 افتراضيا نيتروجين، والفسفور 45 بي بي ام، والبوتاسيوم 190 بي بي ام، والمغنيسيوم راح يكون عندي، خلينا نجعله أو خليه 30 أفضل، 30 بي بي ام، والكالسيوم راح يكون 100، والكبريت راح يكون 60. طيب الحديد راح نخليه 7 مثلا، والبقية مصفرة، ما راح نستعمل، ما راح نضيف، ما راح نحسبها. يعني أنا أريد أن أعمل محلول في هذه المكونات بهذه التراكيز. طيب والإضافة هي مباشرة وعلى 50 لتر. كم أحتاج؟ طيب كم أحتاج من أسمدة؟ الأسمدة الآن لابد أن أحدد الأسمدة التي الموجودة عندي.
التي من خلالها سأحصل على هذه العناصر. يعني كيف أحصل على نيتروجين وفسفور وبوتاسيوم ومغنيسيوم وكالسيوم وكبريت وحديد؟ كيف؟ لابد تكون عندي منتجات، يعني أسمدة. طيب كيف أدخل هذه الأسمدة إلى البرنامج؟ هذا هو موضوع حلقة هذا اليوم. الآن ندخل هنا على هذا الزر، نضغط على هذا الزر. نحن طبعا في المين بيج، الآن نضغط على هذا الزر. عندما ضغطنا على هذا الزر نجد أنه ظهرت عندنا نافذة منبثقة، ويوجد هنا يعني مثلا هذا كلوريد الأمونيوم، وهكذا يعني مثلا هذا سلفات الأمونيوم، هذا بوريك أسيد، هذا مثلا كالسيوم كربونات، وهكذا. يعني مثلا هذا حديد، مثلا هذا حديد، هذا الحديد الغالب اللي في السوق هو إيديتا أو إيديها، هذا إيديها وهذا إيديتا، وهذا أيضا كلام عليه شرح كثير في الفيديوهات السابقة. ويعني هنا مثلا سلفات الحديد الثنائي، وهكذا أنواع. يعني هذه نحن قلنا هنا عندنا عندما تكلمنا في الفيديو السابق، تكلمنا عن هذه التراكيز وقلنا توجد عندنا قواعد بيانات للتراكيز جاهزة. يعني مثلا أنا مثلا هذه الخلطة راح أعطيها مثلا اسم كمال 2، وراح أقول آد، يعني راح أضيف خلطة جديدة بهذا الشكل، هذه مواصفاتها أضيفها، ضافها، قال لي كمال 2. راح نجدها هنا صار عندي كمال 1 وكمال 2. الآن أنا أشتغل على كمال 2. فهذه قاعدة بيانات إيش؟ هذه قاعدة بيانات تراكيز العناصر. هذه عناصر، هذا عنصر، هذا عنصر، هذا عنصر، هذا عنصر، هذا عنصر. فهذه تراكيز العناصر. فهذه قاعدة بيانات تراكيز العناصر. هنا في هذه النافذة قاعدة بيانات الأسمدة والمركبات، سواء كانت أسمدة أحادية أو مركبات. المركب يعني فيه أكثر من عنصر، خاصة العناصر الكبرى يعني نسميه مركب. إذن هذه قواعد بيانات للأسمدة، خلينا نقول هكذا، يعني موجودة قواعد بيانات جاهزة. مثل هذه هنا قواعد بيانات جاهزة للتراكيز للعناصر. هذه قاعدة بيانات جاهزة للأسمدة، وأيضا يمكن نفس الشيء، يمكن حذف ويمكن إضافة ويمكن تعديل. طبعا هنا إذا أردنا أن نعدل، يعني أنا مثلا كمال 2 أردت أن أغيرها، ما راح أستطيع. لنفترض أنه أنا الآن عندي الحديد خليته 10 مثلا، وأردت أن أغير، ما راح أستطيع أن أعمل أبديت، يعني تحديث. فأضطر أنه إذا ضغطت الآن يعني آد للداتابيز، لو نلاحظ الآن عندما أفتح راح أجد أنه صار عندي 2 بنفس الاسم، يعني يقبل أنه يتكرر الاسم. فهذا راح يسوي عندي حيرة، يعني هذه هي الأولى أم الثانية، يعني أحتار. الحديد عندي مثلا أريد الآن صار أنا عندي الآن 1 و2 فقط. طيب أنا أريد أن أجعل قاعدة، أعمل تغيير على الحديد أخليه 10 مثلا، وأريد أبدل قاعدة البيانات أصححها، ما أستطيع. فإيش راح أعمل؟ راح أعمل قاعدة بيانات جديدة أسميها كمال 3. أضيف هاي كمال 3 صارت 10، يعني الحديد فيها 10. الآن صار عندي 1 و2 و3. لو نلاحظ الواحد هذه القديمة اللي شرحناها في الفيديو السابق، موجود حتى العناصر البقية الصغرى. لاحظ الآن قاعدة البيانات هذه الأولى، قاعدة البيانات رقم 2 فيها الحديد 7 اللي أنشأناها قبل قليل. والآن أجرينا تغيير، الحديد فيه 10، صار عندي 3 قواعد بيانات. أنا الآن الثانية ما أحتاجها، راح أحذفها ديليت، فصار عندي الأولى والثالثة. ممكن هذه الثالثة إذا أنا ما أردت أن أقول 1 و3، أقول 1 و2، أسميها مرة ثانية رقم 2، أقول له آد
وبعدين أحذف الثالثة. يعني الثالثة اعتبرتها وسيط حتى الآن الثالثة أحذفها، فرجعت صار عندي 1 و2. راح نلاحظ أنه الواحد هو القديم اللي كامل، والاثنين هو الحالي اللي هو الحديد 10. يعني أنا مثلا الآن حولت، سويت رقم 2 هو الحديد فيه 10. طيب أي تغيير أجري أقوم بهذه العملية. مثلا أنا قاعدة كمال 2 قمت بتغيير مثلا خلينا نقول مثلا الفسفور جعلته 50، أريد أجعله 50. طيب الآن إذا سجلتها باسم كمال راح يصير عندي كمال 2، باسم كمال 2 راح يصير عندي 2 بنفس قاعدة نفس الاسم. فأنا لا، راح أعمل 3، أسميها 3، سميناها 3، أقول له آد. لاحظ الآن صار عندي 1 و2 و3. يعني لو رجعنا إلى الواحد والاثنين، لاحظ الاثنين الفسفور فيه 45، والثلاثة الفسفور فيه 50. فالآن أنا ما أحتاج الثلاثة، أنا أحتاج الاثنين. فإيش راح أعمل؟ راح أختار الاثنين، أختارها. يعني أنا أريد يكون باسم رقم 2 مو باسم رقم 3، فأختار الاثنين وأحذفها. بعدين أختار الثلاثة وأسميها 2 وأقول له آد. راح يصير عندي 2 و3 بنفس الشكل. الآن الثالثة بعد ما أحتاجها أقول لها ديليت. الحقيقة يعني أنا أحتاج هذه بكثرة، يعني أحيانا حتى ما تصير عندي هو كثيرة، يعني قواعد بيانات كمال 1 كمال 2 أي تغيير أسميه كمال، راح يصير عندي كمال 1 كمال 2 كمال 3 كمال 4، هواي راح يصير كثيرة يعني. فأنا بهذه الطريقة لا، يعني غيرت. الآن اضطريت أن استعمل وسيط لأنه ما عندي طريقة أعمل أبديت، يعني تحديث لهذه القاعدة البيانات. فإيش أعمل تغيير وأسميها باسم جديد، اسم آخر، أي اسم، يعني ليس بالضرورة أن يكون كمال 3، أي اسم. خليه مثلا باسم أي، حرف أي مثلا. بعدين أرجع إلى كمال 2 القديمة أحذفها، وبعدين أختار قاعدة البيانات الجديدة اللي هي سميتها أي مثلا، وأسميها كمال 2 وأسجلها، ثم أرجع إلى الأي وأحذفها. الآن هنا عندنا لا، في هذه الصفحة عندي أستطيع أن أعمل أبديت. طيب لنفترض أنه أنا مثلا هذه قواعد البيانات، إذا أنا وجدت منتج في السوق يتطابق مع المنتجات اللي عندي، مثلا بعض المنتجات أو كلها تتطابق مع الموجود هنا، فما يحتاج أن أضيف قاعدة بيانات، أستعملها نفسها. يعني مثلا أنا عندي مثلا كان عندي الحديد إديته، هذا حديد إديته وجدته في السوق، فأختاره. كيف أختاره؟ الآن قبل ما أختاره أضغط عليه ضغطة واحدة وأضغط على هذا Edit Selected، تحرير الشيء المختار، أضغط عليه فراح تظهر عندي معلومات هذا المنتج اللي هو حديد من النوع المخلب، شيلات الحديد إيديها. المحلول قلنا الحديد والكالسيوم البرنامج يضعها في محلول أي. طيب هذا إيش هو صيغته؟ صيغته هي هذه، ما وضعوا له صيغة كيميائية. طيب الآن ماذا يحتوي؟ لا يحتوي على شيء، كله صفر، ما عدا إيش؟ ما عدا هنا الحديد مكتوب 6. إذا أنت وجدت إيديها بس مثلا وجدت رقم آخر، يعني مثلا وجدت 3، تغير هذه تعملها 3. ممكن تعملها 3 مثلا وتقول أبديت، تضغط أبديت. طيب هذه قبل ما نضغط أبديت، هذه هنا إيش؟ النقاوة، بيوريتي، النقاوة، نقاوة 100%، 99%، حسب ما يعني مذكور في المنتج. 95%، يعني إذا كان المنتج معتبر من شركة معتبرة وصادقة تكتب القيمة الحقيقية للنقاوة. وهنا السعر لكل كيلوغرام
هذا الآن ما راح أخلي السعر. إذا أنت أردت أن تعرف كم الكلفة الكلية للخلطة، فكل منتج تكتب سعره، سعر الكيلو، يعني سعر الكيلو جرام كم. طيب الآن أنا ما عندي، خليته صفر. إذا الآن حددنا النقاوة، حددنا السعر، أنا السعر حذفته، وقلنا يحتوي هذا المنتج على تركيزه 3. يعني المنتج عندما اشتريته، أنت عندما اشتريته من السوق، مكتوب عليه حديد إيديها 3 مثلا، تقول أبديت. طيب الآن هذا الحديد الإيديها لو مرة ثانية أرجع عليه أبديت أجده 3. إذا هو 5 خليه 5. إذا كان عندي 2 حديد أنواع، ممكن إيديها نوع ثاني درجة ثانية ممكن أضيفها، لكن أنا قصدي حتى أوضح استعمال الأشياء الموجودة. طيب أنا أعتبر هذا مخزن وهذه ورشة عمل، خلطة، خلينا نسميها الخلطة، وهذا مخزن. يعني أنا عندي مخزن، عندي موجودة أسمدة كثيرة، أنا أريد أعمل خلطة، فإيش أتي إلى المخزن وأخذ الأسمدة التي أحتاجها أضيفها هنا. كيف؟ أنا مثلا أحتاج هذا، أضغط عليه وأضغط على add used، يعني add to used، يعني أضف إلى المستعمل. الآن إذا نحن هيئنا للخلطة هذا العنصر، هذا السماد، هذا المنتج اللي هو حديد. مثلا عندي أيضا مثلا لنفترض أنه عندي منتج آخر، مثلا عندي نترات بوتاسيوم. طيب نترات بوتاسيوم مثلا وجدتها عندي، وجدتها في السوق واشتريتها وموجودة عندي، لكن لازم إيش أتأكد كما قلنا، لأنه لاحظ هنا KNO3. إذن هذا نترات البوتاسيوم من هذا النوع. لاحظ توجد، يعني ممكن أنه البوتاسيوم، لو تلاحظ أنه مثلا البوتاسيوم كم نوع عنده هنا، يعني مثلا كربونات البوتاسيوم، كلوريد البوتاسيوم، سترات البوتاسيوم. هذا بوتاسيوم يحتوي على فسفور، لاحظ يحتوي على فوسفات يعني، وبوتاسيوم نترات وبوتاسيوم سلفات يحتوي على كبريت، لاحظ يحتوي على كبريت يعني كبريتات. وممكن أنه يكون عندي المنتج اللي تحدثنا عنه اللي هو المائية، فنحن عندنا نترات الكالسيوم مثلا، هذه النترات الكالسيوم، هذه مثلا نترات الكالسيوم، عندما ضغطنا عليها في النسخة الجديدة، النسخة اللي هي 1.98، يعني تظهر المعلومات هنا، المعلومات الأساسية تظهر هنا. وإذا أردنا أن ننظر إليها بشكل واضح نفس هذه المعلومات أو أكثر، نضغط عليها ثم نضغط Edit حتى نرى هذه المعلومات. لو تلاحظون مثلا البيوريتي 100، مثلا النيتروجين، إيش هو النيتروجين؟ لو نلاحظ هنا تفصيل، قال لي أنه على شكل نترات، بس النترات النيتروجين اللي هو NO3 اللي هو الأنيون، هذه 13.85%، والأمونيا 0، لا يحتوي على أمونيا، هذا 0، نفس المعلومات يعني. طيب فظهرت عندي المعلومات هنا. إذا وجدت عندي منتج يحتوي على يعني شيء آخر، يعني نترات بوتاسيوم بس لها مواصفات أخرى، أغير المعلومات هنا وأضغط على أبديت. طيب الآن لو ننظر ملاحظة، أنا عندي الفسفور والبوتاسيوم وضعوا له خيار خانة، أضغط على هذا، يوجد عندي طريقتان لإدخال الفسفور، اللي هو فسفور متاح يعني كعنصر فسفور أضيفه. إذا كنت أعرف السماد يعني كم يتكون من فسفور حقيقي متاح، يعني ليس أكسيد ولا لا يحتوي على هيدروجين وأكسجين وكذا وإضافات. أو أنه P2O5 اللي هو الشائع، غالبا هم يكتبون هذا P2O5. وكذلك البوتاسيوم، إما أضيفه كبوتاسيوم متاح أو أضيفه K2O اللي هو يعني
الأكسيد، أكسيد البوتاسيوم. طيب إذا الآن أنا عندي النترات، هذه النترات الموجودة، أنا عندي النترات الموجودة هي موجودة بهذا الشكل. يعني مذكور عندي الفسفور 0 لأنه هذا يحتوي على نيتروجين وعلى بوتاسيوم فقط، يعني هو يعتبر NK، البي 0. طيب البوتاسيوم هنا هذا الرقم لو نلاحظ أنه هو K. إذا أردت أن أعرف إذا أردت أن أعرف يعني كم يعادل من الأكسيد، إذا كان K2O يقول لي 46 بوينت كذا، يعني إذا أردت أن أحسبه كأكسيد هو هذا قيمة الأكسيد. وإذا أردت أن أعرف كم يحتوي على بوتاسيوم حقيقي أضغط هذا يحوله أوتوماتيك. الكالسيوم ما فيه للأسف، ما فيه، يعني لازم أنا أقوم بتحويله باستخدام الحاسبة، لكن هنا ما أحتاج الحاسبة. هنا وهنا أستطيع أن أدخل، إذا كان عندي محدد الفسفور أدخل الفسفور، إذا ما محدد وإنما عندي مذكور على المنتج B2O5 أدخله كما هو، بس أختار B2O5 هكذا يعني وأدخل قيمة. كذلك هنا إذا كان عندي القيمة إذا كانت أكسيد أختار الأكسيد وأضيفها. لو نلاحظ مثلا، يعني مثلا هذا المنتج مكتوب بوتاسيوم نترات 13.046 معتبره يعني NPK، الN 13 والP 0 والK 46، لكن علينا أن ننتبه هذا يختلف عن الMBK الاعتيادي، لأنه هذا عندي الN متفاعل مع الK. طبعا هم وضعوه بهذا الشكل مجازا، يعني الMBK ليس بالضرورة يكون متفاعل، يعني ممكن أنا أتي بسماد يحتوي على نيتروجين ويحتوي على بوتاسيوم غير متفاعلة، نسميه ميكس، يعني خليط جاف بجاف، هذا منتج وهذا منتج وخلطتهم، ما متفاعلة، لم يتفاعلا يعني. فهذا ما أسميه نترات بوتاسيوم، أسميه NK، أو أقول سماد يحتوي على نيتروجين وبوتاسيوم. البوتاسيوم ممكن يكون أكسيد، لكن إذا كان متفاعل لا نسميه نترات، يعني تفاعل النيتروجين مع البوتاسيوم باستعمال طبعا مثلا حامض النتريك أو كذا، يعني يكون تفاعل. على كل حال فهنا قال لي 13. لو نلاحظ أنه ال 13 دائما قلنا النيتروجين ما يحتاج إلى تحويل، يعني عندما يقول لك 13 يعني 13. والبوتاسيوم ممكن يكون أكسيد وممكن يكون بوتاسيوم متاح. طيب ماذا يقصد هنا؟ هل يقصد بوتاسيوم حقيقي أم يقصد أنه هو أكسيد؟ غالبا الMBKات، الحالة الاعتيادية بالMBKات ما يكتبون المتاح، وإنما يكتبون ملح من أملاح المعدن، ولهذا يحتاج إلى تأكد وتحويل، إلا كما قلنا النيتروجين ما يحتاج تحويل. طيب الآن لو نلاحظ أنه 46، خلينا نشوف هنا، يعني الآن لاحظوا 46.5، إذا يعني معنى ذلك أنه يقصد أكسيد. لو كان يقصد أنه يعني بوتاسيوم حقيقي متاح كمعدن، يعني لكتبوا إيش؟ لاحظ هنا 38.67. إذا هذا البوتاسيوم 46 هذا خطأ أن ندخله نعتبره بوتاسيوم، هذا بوتاسيوم وأكسجين، هذا هو رقم الحقيقي هو 38.67. 38.67. شرحنا ذلك سابقا في فيديو سابق، ذكرنا العناصر الشائعة. على كل حال طيب إذا أنا ما دام عندي خياران فما عندي مشكلة، سواء اختاريت هذا أو هذا، بس بشرط إذا أختار هذا لازم أدخله هكذا. وإذا كيف أعرف هذا؟ يعني كيف أعرفه؟ طيب كيف؟ لماذا تغير؟ لاحظ الآن سنبين لكم هذه المسألة. سنستعمل الحاسبة، ممكن تستعمل الحاسبة على الموبايل، أنا عندي على الكمبيوتر الآن. طيب الآن لو أنا أردت أن أتأكد يعني هذا المنتج سواء كان هو يعني هذا المنتج نفسه اللي هو 13.46 هو نفسه هذا الموجود هنا،
نفسه هو الآن كم هو 13. هذا 13 هو في الحقيقة 13.8 بس النقاوة عندهم ليست كاملة فيكتبون 13. طيب والبوتاسيوم قال 46 يقصد أكسيد. طيب كيف نحن نعرف أن هذا الأكسيد هو يحتوي على فقط هذا؟ طيب الآن الصيغة هي K2O. أرجع هنا أكتب بالكابيتال، لازم يكون كابيتال طبعا، وأقول له احسب لي. الآن قال لي هذا يحتوي على يعني البوتاسيوم فيه هو 83%، 83 والباقي هو أكسجين، فإذا 83% هو البوتاسيوم. طيب لو نظرنا أنا عندي يعني هذا الرقم راح أضربه في بوينت 0 بوينت كم طلع عندي؟ بوينت 83 يعني 0.83 ضربته في 0.83 قلنا بالمئة، هذا الرقم يعني 83%، راح يطلع عندي 38.66. لو نرجع إلى برنامج الهيدروبودي وأحول إلى بوتاسيوم متاح طلع عندي كم؟ لاحظ طلع عندي 38.66 اللي هو 66 وستات. إذا قربناه هذا يصير 7، نقربه يعني نقول 67 لأنه هذا أكثر من النصف. إذا دون النصف نلغيه، وإذا أكثر من النصف يعني أكثر من 5 ممكن هذا نزيده ونسوي 1 حتى نقربه، يعني 38.67. إذا 38.67 هذا إيش؟ هذا بوتاسيوم حقيقي متاح. إذا هذا الأكسيد يحتوي على هذا البوتاسيوم. واضح أخي؟ وهذه هي فائدة الحسابات حتى نفهم ماذا يجري عندما نريد أن نتعامل مع الأملاح، لأنه هنا سهل لنا العملية موجودة جاهزة، لكن إذا ذهبنا إلى منتجات أخرى أو عناصر أخرى مثل خاصة الكالسيوم المغنيسيوم ما عندنا خانات نختار بها، لازم نستعمل هذه الطريقة. لاحظ كيف تعاملنا مع البوتاسيوم بهذه الطريقة. كيف حسبناه بهذه الطريقة. طيب المهم أنا الآن عندي نترات البوتاسيوم انتبهت عليها، قمت بتحريرها يعني بالتحرير، ولاحظت أنه هي نفسها، لاحظ هنا أحوله إلى أكسيد، نفسها هي المنتج اللي عندي، نفس المنتج اللي عندي، ما صار عندي اختلاف. خليني أجيبها هكذا وأعمل لها تحرير. لاحظ الآن قال لي النيتروجين 13 هذا 13، والبوتاسيوم خليني أحوله على الأكسيد لأنه هذا كما قلنا يذكرون هنا البي والكي يذكرونها الأملاح، يعني ما يذكرون العنصر المتاح. فقال لي 46 هذا 46 مضبوط. إذن هذا المنتج هو نفس هذا المنتج، إذن ما يحتاج أدخل يعني قيم جديدة، يعني هو المنتج جاهز عندي موجودة، توجد قاعدة بيانات خاصة له، فما دام توجد مضبوطة المعلومات السعر ما يهمني. لكن إيش اللي اختلف عندي هنا؟ نترات البوتاسيوم ما أضعها في المحلول A، أضعها في المحلول B. هذا هو الاختلاف الرئيسي، يعني هو وضع نترات البوتاسيوم وضعها مع الكالسيوم، لا هو في المحلول B. وأقول له أبديت، أو إذا ما أردت أن أغير، يعني ما أردت أن أغير هنا مثلا، يعني هنا ما أردت أن أغير في هذه، أعمل واحدة جديدة، قاعدة بيانات جديدة. لكن الآن خليني أعمل تغيير، هذا أحاول أسوي به كابيتال وأقول له أبديت حتى يدخل. إذا الآن تغيرت هذه النترات، هذه صارت بالبي نترات بوتاسيوم، هذه صيغتها الصيغة الكيميائية هذه. طيب سويناها بالبي جاهزة، أقول له انقل لي إياها إلى ورشة العمل، ضيفها إلى الخلطة، خليها جاهزة الآن للاستعمال. يعني الآن تحت يدي هذه ورشة عمل، يعني منضدة عليها المواد، وضعت المواد التي يحتاجها على المنضدة. مثلا استعملنا حديد واستعملنا نترات البوتاسيوم
وأنظر أي شيء آخر عندي. مثلا ما عندي شيء آخر حتى أضيفه. أنا الآن أحتاج مثلا MBK. أنا عندي مثلا MBK، هنا لا يوجد MBK، هنا لا يوجد MBK. طيب ماذا أفعل الآن؟ أحتاج إلى أن أكون قاعدة بيانات جديدة، وذلك بالضغط على إيش؟ على Add New، أضف جديد. Add New، ظهرت عندي قاعدة بيانات جديدة، أسميها مثلا، راح أسميها إيش؟ NPK مثلا. وهنا يعني ممكن أقول MBK مثلا، NPK. لنفترض أنا عندي مثلا 12 36، يعني أكتب شيء يعني. هنا طبعا راح يكون محلول بي، لأنه كما قلنا المحلول أي في برنامج الهيدروبادي هو يضع فيه فقط الكالسيوم والحديد، فهذا نسميه بي. الحديد سميناه أي. طيب أنا الآن سأضيف المعلومات. لنفترض أنا عندي كم النيتروجين؟ 12. إذا كان عندي تفصيل، يعني مثلا قال لك 10 نترات و2، لنفترض أن المنتج عندي 10 نترات و2 أمونيا مثلا، أضع 10 مثلا، 10 ونصف نترات مثلا، 1 ونصف مثلا أمونيا، أكتبها كما هي. مثلا عندي الفسفور، ما ذكر لي الفسفور كم، قال لي خماسي أكسيد الفسفور، لأنه دائما هم يكتبون هذه فقط النيتروجين كما هو، لكن البقية كما قلنا هي أملاح. يعني عندما يقول لك 12 يعني ليس 12 فسفور، وإنما 12 الغالب هو هاي الصيغة. فإذا أختار هذه الصيغة وأكتب 12. ما أختار هذه الصيغة وأكتب 12. إذا أنا اختاريت هذه الصيغة وكتبت 12 راح يصير عندي اختلاف. طبعا الآن ما يظهر، لكن عندما أحفظ، خلينا ندخلها ونحفظ ونشوف. مثلا أنا دخلت الصيغ بهذا الشكل، التركيز 100%، السعر ما لي علاقة به، يحتوي على N B. هذا الN مجموعهم 12، وهذا 12، وهذا 36. الآن خليني أحفظهم كما هم بهذا الشكل. البوتاسيوم 36 وليس K2O، وإنما دخلت كبوتاسيوم. هذا خطأ. أنا عندي المنتج هو 12 36، ما ال 12 انتهينا منه صحيح، لكن هذا ال 12 هو مو فسفور، هذا خماسي أكسيد الفسفور. كيف أنا اختاريته فسفور؟ لو أنا الآن عملت إيش؟ add to database، يعني أضف إلى قاعدة البيانات. أضفنا إيش؟ أضيف هنا. نحن ماذا سميناه MBK، هذا سميناه، ويفضل أن أسميه تسمية واضحة حتى ما يختلط مع البقية. خلينا نعمل له تحرير مرة ثانية، انظر له. بعد أن أضفناه الآن صار قابل للتغيير. لو تلاحظ أنا عندما اختاريت الآن P2O5 صار 27، هو 12. إذا أنا دخلته خطأ، لازم أعيد الآن التحرير. الآن لازم أنا أقول لازم أختار P2O5 وعند ذلك أقول 12. يعني هو الأكسجين 12. أنا عندما قبل قليل عندما اخترته بهذا الشكل على أنه يعني هو فسفور بدون أكسجين 12. لا، هو مو 12 فسفور بدون أكسجين، ليس هكذا. هذا أكسجين مع الفسفور صار 12، يعني هكذا أكسجين مع الفسفور صار 12، ذرتين فسفور و5 ذرات أكسجين، عند ذلك صار 12، ليس كله فسفور. وكذلك البوتاسيوم، لاحظ الآن البوتاسيوم عندما اختاره يطلع 43، اللي هو 36. كيف صار 43؟ لماذا؟ لأن أنا عندما دخلته 36 دخلته على أنه كله بوتاسيوم، وهذا خطأ. هو ليس كله بوتاسيوم، هذا بوتاسيوم زائد أكسيد صار 36. يحتوي هذا 36 قسم منه أكسجين وقسم منه بوتاسيوم. إذا لازم إيش أختار؟ لازم عندما أختار بهذا الشكل وأكتب
36. الآن صار صحيح. الآن أقول له أبديت، دخل. يعني لو تلاحظ الآن هذا الام بي كي، لاحظ الآن صار عندي ام بي كي مضبوط. عندما رجعوا طلع المتاح صار عندي 5.23. يعني هذا ال 12 أكسيد الفسفور يحتوي على فسفور متاح 5.2 فقط. وهذا البوتاسيوم اللي هو أكسيد البوتاسيوم 36 هو في الحقيقة يحتوي على بوتاسيوم جاهز ويعني متاح وخالي من الإضافات، هو 29.8 وليس 36. لاحظ كيف؟ يعني هكذا لازم نعرف الأمور. طبعا سهل لنا برنامج الهيدروبادي هذه العملية، هذا الحساب سهل لنا، ما احتجنا، لم نحتاج إلى حاسبة. يعني هو قام بهذه العملية، نحن دخلناه مباشرة وهو قام بهذه العملية. لاحظ الآن هكذا دخلناه احنا، نحن دخلناه على أنه P2O5 12 K2O 36، هكذا دخلناه. هو قام بعملية التحويل. الآن حوله هكذا، عندما ندخل هذا يحوله. طيب إذا قلنا أبديت وعادي كما هو وهو في محلول بي. الآن إذا صار جاهز نضيفه هنا. طيب الآن أنا عندي مثلا عندي ام بي كي آخر